وبالنسبة لعلاج سعال الحاد، إذا كانت سعلتك من النوع اللي بيحتوي على بلغم، أول شيء لازم تعمله بهاي الحالة إنه تشرب مي بكميات كافية، بيميع لك المفرزات المخاطية وبيسهل خروجها من الجسم. وتاخد أدوية سعال بتحتوي على خلاصة الزعتر الأخضر أو على خلاصة اللبلاب، الخلاصتين بيميعوا البلغم، بيسهلوا خروجه من الجسم، فهي مقشعات لطيفة بيفتحوا المجاري التنفسية وبتخفف تشنجات الصدر. أو تاخدوا مثلا مذيبات البلغم، بفككوا المخاط، بيسهلوا خروجه من الجسم، يعني بيقشعوا بلطف وبينظفوا الصدر. بيحتووا على مواد أهم أسيتيل سيستين أو مادة الكاربوسيستين أو ممكن مادة الأمبروكسول أو الجوافنزين. إذا كانت سعلتنا مع بلغم، هي السعلة عم تسبب لنا تخريش، يعني سعال ورا سعال، بهي الحالة ممكن ناخد شرابات تحتوي على مواد قاطعة للسعال مثل مادة الدكستروميتورفين.